السلام عليكم الدراري، السلام عليكم البنات. فيديو جديد، فيديو اليوم كما تشوف في ال miniature اصلا صغيرة حليت محل. المهم راكم فهمتوا واقيلا الفكرة هي انني حليت سوبر ماركت بين نجرب لعبه سوبر ماركت. المهم ما تنساش like واشتراك ويلا نبداو. دابا الدراري راه كيطلبوا مني انني نختار اللغة، اختاريت اللغة الانجليزية. المهم دابا بندير السمية تاع المحل. دابا الدراري بنختار السمية تاع المحل وهي موسكار Gaming. لو الدراري موسكار هي هذيك. المهم بنديرو السمية تاع القناة، ومن هنا الدراري السمية تاع المحل. المهم غادي نحيد هذا gaming، غادي نحيدوها. دابا الدراري راه كتبت السمية. دابا هاد التعليمات هادو زعما دور صبعك ولا كيفاش. المهم عندي 105 ولا عندي في الفلوس 40,000 ناضية. المهم هاد الكرتونة هادي اللي قدام المحل بنحلوها. داكشي اللي كيتباع زعما، المهم بنحطوه في هنا فين كيتباع. الدراري بحال كيوريو لينا التعليمات. انا حافظ التعليمات من شحال هادي. انا اصلا اول معلومة بالصراحه انا كنت مجرب لعبه السوبر ماركت، كنت كنلعبها من شحال هادي، ولكن دابا نسيت التعليمات وداكشي. المهم دابا غادي نديرو هادي. المهم انا كنت كنلعبها ملي خرجت، ما عقلتش امتى خرجت، واش 2023، 2024، 2022، واحد من هاد الاعوام باقي نتعقل عليها. كانوا دايرين واحد الكرتونه تاع كوكا كولا، شكون اللي عاقل عليها؟ المهم الدراري دابا غادي نجيو ال PC تاعنا بنشوفو هادشي اللي كيتباع. المهم عندنا حنا 40,000 دولار. المهم بنشوفو واش بنشريو بها. هو الدراري بنشريو بها هادي وهاد جوج. المهم بنضيعو 40 دولار كاملة بنضيعوها. المهم الدراري ها هي السلعة تاعتنا، 40 دولار كاملة كليتها، بقات ليا غير 2000 دولار. عندنا الزبائن. المهم دابا بنسد عليا هادي، ندير ليها open، بنحيدها. المهم ها هي السلعة وصلتني، بنرتبو الدراري دابا هادشي. بركة علينا الدراري من الترتيب، راه عمرت هنا كامل. المهم دابا بنمشي لل setup تاعي نبقى نبيع فيه. المهم غادي الدراري نحاولو نصبو عليهم. يلاه اش بان ليكم؟ والله حتى نحاول نصب على كلشي انايا، ولكن دابا شحال بنرجع ليه؟ 3 دولار، 5 دولار واقيلا. هي 5 دولار هذا ما غاديش نصب عليه، تيبان لينا شي حد عنده ديك. المهم غادي نصبو على شي حد، البطاقة ما يمكنش واقيلا تنصب عليها. المهم بين نجرب، ربي نقدر احل. ما يمكنش كما قلت لكم، ما يمكنش هاد البطاقة تنصب. وصلت level 2، دابا باقي بزاف تاع ال level. ربي الدراري عطي ليا كاش احلى بطاقة تاني. المهم هنا ما نقدرش انا نصبو فيه، كان والله حتى باقي بنصب على شي حد، غير بلاتي تيعطي ليا شي حد كاش. شوفوا هادي تاني بطاقة تاهي. شوفوا هادي اللي لابسة تاعي، هاديك اللي لابسة البرتقالي، ربي تعطي لينا كاش نصبو عليها. المهم بين نعطيو ليها هادي حسابها الحقيقي دي، يا ربي تعطي ليها كاش، يا ربي العز. الدراري بنصبو، بين نعطي ليها نص دولار. المهم بين نصب عليها هادي. اي يا ربي تقبل، يا ربي تقبل الدراري، يا ربي تقبل العز. الدراري حتى هو النصب بنجاح. الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش like واشتراك وتهلا.